السلام عليكم صحاباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Alors انا ça va الحمد لله. السؤال عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بصحة جيدة وانتم تشاهدوا في هاد la vidéo. Alors انت اللي راكي جديدة، ما تنسايش ديري لنا abonner في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلوك les vidéos تاعنا. ومتتبعاتي القدم نقول لكم مرحبا بكم، توحشتكم بزاف بزاف. كي راكم؟ كي راهم حوالكم؟ يا درا كي فوتوا هادو الايامات تاع الريح؟ ياك راكم حيين؟ شوفوا كاع نخلعنا بهذيك الريح وكاع وقلنا، انا ما كذبش عليكم، انا déjà كنت خايفة و déjà درت مع صحاباتي live وهضرنا وكاع، mais الحمد لله يعني فاتت على خير. هذه هي كيما عودتكم ديما، كي تشوفوا الفيديو اكيد راح تشوفوا شيماء وروتيناتها. شوفوا انا زعما كي تكون لافحت لي باش ندير روتين وتكون نافحت لي باش نصور، يسمى نصور لكم، بصح كي ما تكونش نافحت لي نعجل غير وين نكمل هذاك الروتين تاعي ونحكم بلاصتي. شوفوا كيما وريتكم في هذيك la vidéo، وريتكم هذاك الكاغط تاع les cadeaux هذاك البنات، راني نغلف به الماريو من الداخل. صراحة حبيتها، يعني فكرة شابه. راني شو نغلف غير les étages، ماشي les étages، كيفاش راح نقول لكم، زعما غير ال contreplaqué تاع الماريو هذاك اللي راني نغلفه، و les étagères هما اصلا كشغل جايين هكا مغلفين. ايا كنت خدمت زوج تاع البيبان وكان باقي لي واحد، قلت من بعد كي ان شاء الله ونغلفه. ايا وكنت نسقسي فيكم على هذوك الخيوط هذوك تاع التلفزيون. البنات كاع عندنا هذاك المشكل تاع الخيطان في الدار. قولوا لي هذاك كيفاش ندير لهم انا الحل، زعما شنو هو الحل تاعهم؟ وليت كي نشوفهم كيما هكا مدلين وكاع ال moral تاعي يولي في ال zéro، يسمى كلشي مسقم، بصح كي تجي تدوري راسك في هذاك الحيط تصيبي الخيط. قولوا لي نتوما تاني كيما هكا ولا غير انا؟ parce que انا على حساب معلومتي الشعب الجزائري كاع كيما هاك. هذه هي. قولوا لي كاش تحضيرات رمضان، كاش مشتريات. راني remarquيت باللي الفيديو اللي حطيته لكم اللي فات تاع مشتريات تاع رمضان عجبكم بزاف ولقيت فيه تفاعل كبير ما شاء الله. ربي يخليكم ان شاء الله، وشكرا على دعمكم وعلى les commentaires تاعكم. وهنايا جيت ن répondi على وحده قالت لي، يعني انا déjà في la vidéo قلت لكم باللي راني partager معاكم وليت نخاف من العين. كاين وحدين اللي répondو عليا قالوا لي زعما مين تخافي من العين علاش راكي ت partager في صوالحك؟ هي زعما انا ما زعفتش منهم parce que هذا تعليق زعما normal عادي، ماوش انتقاد ولا. شوفي انا حاجة الاولى البنات، انا كي راني partager معاكم زعما صوالح وكاع، كاين اغلبية الصوالح اللي مانيش ن partagerهم معاكم. يسمى انا déjà راكم تشوفوني راني نحط des fois زوج خطرات في السيمانة فيديو ولا des fois خطره في السيمانه، يسمى مانيش نصور كاع الصوالح اللي راهم يصروا معايا، فهمتوني؟ ومانيش نصور كلش اللي شريته ولا كلش اللي درته في نهاري ولا وين خرجت ولا وين رحت. حاجة باينة بلي نصور غير شوية صوالح. بصح انا كي راني نصور ونحط ونقول لكم بلي نخاف من العين، انا كي راني نصور باش نبين التواضع، لاخاطش شفت بزاف هكا قنوات déjà راهي، سمحولي، قنوات راها طالعه بيهم ما عندهمش كاع هذا التواضع، والاغلبيه تاع الناس دروك ولاو يحوسوا على قنوات متواضعين. قلت لك ولاو يحوسوا على قنوات هكا متواضعين. انا اصلا انا وحده من هذو الناس، نبغي قناة هكا متواضعة، كشغل ي partageو معنا زعما حاجة عادية، يعني اي انسان يقدر يديرها، ماشي لازم نوريك غير حاجة لوكس باش لا، شغل هكا كي ن partager معاك التواضع انت يطلع لك ال moral وانا يطلع لي ال moral. سيداتي ها والله يسمى انا كشغل هاد الفيديو، هادو les vidéos اللي راني نحطهم لكم الشيرات، انا ماشي كل يوم نصور، ماشي كل يوم نجبد الكاميرا ونصور، parce que انا تاني نبغي نعيش حياتي اليومية. انا تشوفوني عندي قناة في اليوتيوب وكاع، بصح ماشي رابطه روحي بيها، لا بالعكس، انا نبغي نعيش حياتي، نبغي نكون مرتاحة شوية في راسي، نبغي يعني ماشي كل يوم جابده التليفون ونصور هذه وهذه. سما شوفوا انا كي نحط، كي شوفوا كي نكون هكا نفحت لي نجي نصور فيديو نقول هكا ن partager مع صحاباتي الطاقة الايجابية، وانا تاني كي نحط فيديو نتونس معاكم وكشغل نشوف شاركم تخلوا لي les commentaires وكاع، يسمى هذه هي. وهنايا بما انه دخلنا في هذا الموضوع، اروح تشوفوا نجاوبكم على واحد السؤال اللي راهي يتكرر بزاف وكنتو سقسيتوني منه، سقسيتوني ليه بزاف. قلتوا لي شيماء شحال تخلصي من اليوتيوب؟ شوفوا حاجة الاولى البنات، انا هذا اليوتيوب كي راني دخلت له parce que انا كشغل هواية، انا كشغل نبغي التصوير، نبغي نبان من بكري، نبغي تكون عندي قناة في اليوتيوب، نبغي هكا نقابل الكاميرا ونهدر، كشغل نحسكم راكم قدامي نفرغ لكم كاع شراه في قلبي، فهمتوا؟ Mais اليوتيوب اللي سقساوني قالوا لي شعرك تخصي منه. شوفوا البنات، اقسم بالله العلي العظيم من نهار اللي بديت انا هذا اليوتيوب jamais لا ديت منه فرنك. زعما على بالي بلي الاغلبية ما كاش، الاغلبية غادي يامنوني بصح الاغلبية لا. شوفوا الي عندهم قنوات كيما انا كشو راح يفهموني. انا مانيش نقول لكم باللي اللي يدخل في اليوتيوب ما يخلصش وكاع، كاين قنوات كبار يخلصوا حاجة باينة، بصح تكون عندهم مشاهدات، يكونوا شغل مشهورين وكاع. بصح قنوات تلقاهم صغار ما غاديش يخلصوا. انا مانيش نطيح ال moral لصحاب للناس اللي تحاول تدخل لليوتيوب. الا كي باغي تدخلي نقول لك حبيبتي دخلي، يعني ما تشوفيش من موراك. بصح الحاجة الاولى انا شوفي كي تبغي تدخلي لليوتيوب هذا ديري شغل هواية، انت تبغي تصوري تبغي تباني، شغل ما تدخليش غير باش تخلصي. وانا كي شغل واحدة من الناس نقول لكم باللي انا هذه هواية تاعي، سما الى ما خلصش منها عادي، انا راني نمارس في الحاجة اللي نبغيها انا. بصح الا كتب لي ربي واسترزقت منه اكيد ما غاديش نقول لا، واكيد غادي نخرج ونصارحكم ونقول لكم صاي راني خلصت منه. بصح هذه تاع شغل راك شعر راكي تخلصي ولا صاي راكي تخلصي، ولا كي تجي تحطي فيديو يقول لك على كي تهضري هاك صايرة كي تخلصي على بها وليتي كيما هكا وطلعتي من طيننا حنايا وكاع. والله العلي العظيم يا البنات ما راني نخلص. شوفوا اصلا انا كون زعما جيت هكا كيما يقول لك نخلص وكاع، ما نجيش كاع هكا نبرر لكم ولا. بصح كي شغل هذا السؤال كي تكرر بزاف راني جاوبت، parce que كاين اللي هم حاطيني راني نخلص. واللي امني مرحبا، واللي ما امنيش نقول لك دبر راسك، يعني حلي قناة كيما تاعي انايا ودخلي هذا ال domaine، ولا خلصتي روحي عندي سيداتي وتما نعرفوا شان نهضروا باذن الله. ايا هنا خليت الفيديو تمشى، ايا وتلهيت بالموضوع. المهم شوفوا هنا كان الزوج جاب لي مصروف. هذا المصروف انا دائما نقول لكم ما على بالي لا مصروف اسبوعي ولا مصروف شهري، انا قلت لكم نشري وصاي. انا قلت لكم كي خاصني نشري، كان شرا لي صوالح اللي خاصني. انا دائما نشري زعما نشري حاجة اللي خاصتني، والحاجة اللي تكون باغية دائما نخليها شغل على جهة، ودائما ما نخليش روحي ننقص من هذا السميد والسكر العسل الدهان، parce que انا قلت لكم نبغيهم هادو صوالح في الفريجيدير. واكدوا لي تانيك على البيض، وهي الصح كامل في المراة كي تكون تعرف كيفاش تتصرف في الدار وتنحي كاع الصوالح اللي يخصوها. دائما انا كشغل الحاجة اللي نشوفها راح تكمل، كشغل قبل ما تكمل نروح نشريها، باش هكا زعما كي نجي نطيب ما تتلفليش ونلقى صوالحي كاع قدامي، ما نقدرش نلغى على هذيك الحاجة ولا على هذيك الحاجة. يسمى كي ندخل الكوزينة، يسمى même ندخل ال retard نعرف روحي شا غادي ندير وشا ما غاديش ندير. هذه هي سما، هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم. بارطاجيت معكم شوية مقتطفات، شوية ménage منا شوية. اليوم الفيديو هذا برعاية التواضع، التواضع اكدوا لي عليها شحال قلتها من خاطره. المهم ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله. كنت خفيفة ظريفة عليكم، متنساوش تخلوا لي commentaires شابين تحفيزيه يطلعوا لي ال moral، ونتلاقاو في فيديوهات واحدة اخرى. مع السلامة.